في العالم في أكتر من 350 مليون إنسان عندهم اكتئاب، فلازم نعرف إيه اللي بيحصل للشخص اللي عنده اكتئاب وإيه سبب الاكتئاب أصلا. زمان كان تشخيص الاكتئاب إنه خلل في التوازن الكيميائي في الدماغ، يعني كان العلماء بيقولوا إن سبب الاكتئاب هو إن نسبة السيروتونين قليلة. السيروتونين هو هرمون من هرمونات السعادة في الجسم، زيه زي الدوبامين اللي شرحناه الفيديو اللي فات، بس في فروق. ممكن نعمل فيديو عن الفرق بين السيروتونين والدوبامين بعدين. المهم، الدليل الوحيد اللي كان عند العلماء إن انخفاض السيروتونين هو سبب الاكتئاب هو وصفهم أدوية ترفع السيروتونين في الدماغ لأي مريض اكتئاب، والادويه ديت كانت بتخفف اعراض الاكتئاب عند المرضى. وعلى قد ان هرمونات السعاده في الجسم ليها اهميه كبيره، بس ده ما كانش السبب اللي يقدر يوصف مرض معقد زي الاكتئاب. ومع مرور الوقت لاحظوا الباحثين ان في علاقه بين حجم الخلايا في الدماغ والاكتئاب، لما اكتشفوا ان مرضى الاكتئاب بتظهر عندهم جزء في الدماغ اسمه الحصين اصغر كتير من الطبيعي، وكل ما تزيد فتره الاكتئاب كل ما الحصين يصغر زياده، وكل ما يقل حجم الحصين الخلايا بتتلف. في دراسات اثبتت ان التوتر بيكون سبب اساسي في تقليل عدد الخلايا العصبيه الجديده في المنطقه ديت في الدماغ. طب انت لو مش متوتر وجميل كده فمش هتقل الخلايا الجديده في الحصين، بالعكس هتتجدد الخلايا العصبيه وتبدا تتحفز ويتحسن المزاج. فانت كده فهمت ان اكيد الادويه الجديده اللي بتاثر على معدل السيروتونين ليها اثر على تكبير خلايا الدماغ، وده يفسر لي الادويه اللي بتاثر على السيروتونين بتقلل نسبه الاكتئاب، لانها بتساعد على تكوين ونمو الخلايا العصبيه الجديده بس بشكل غير مباشر عن طريق انها تحفز الاعصاب. فالطبيعي العلماء رايهم دلوقتي ان علاجات الاكتئاب لازم تاثر على تكوين الخلايا بشكل مباشر. ومع ان الخلايا العصبيه والهرمونات مهمين جدا بالنسبه لوجود الاكتئاب، بس برضه في عوامل وراثيه. واحده من الابحاث اللي اكتشفوا ان الجين المسؤول عن السيروتونين المتوارث عن الاب والام ممكن يسبب لاشخاص الاكتئاب اكتر من غيرهم، وقسموا الجينات المتوارثه ديت لنوعين، جين قصير وجين طويل. في دراسه اتعملت على 800 شخص لمده 5 سنين، لقوا 33% من الاشخاص اللي عندهم جين واحد قصير والجين الثاني طويل جالهم اكتئاب بعد تعرضهم لاحداث مجهده في حياتهم. اما بالنسبه للي كان عندهم الجينين قصيرين كان حالهم اسوأ منهم. بالنسبه للي كانوا وارثين الجينات الطويله كانوا اقل عرضه للاكتئاب اكتر من غيرهم. ومن الحالات اللي الباحثين درسوها ان لو في طفلين توأم واحد فيهم جاله اكتئاب او اضطراب ثنائي القطب، فبنسبه 60 ل 80% احتمال يجي للطفل الثاني نفس المرض. وبعد كل اللي احنا قلناه ده، السبب الحقيقي لمرض الاكتئاب لسه ما عرفناهوش بالكامل، بس لازم نعرف ان مرض زي دوت ليه اساس في جسم الانسان، مش بس سبب نفسي او اجتماعي. الاكتئاب مرض خطير لاننا مش بنعرف نتحكم فيه زي امراض القلب والسرطان. لو وصلت للحظه ديت في الفيديو فشكرا انك استحملتني، ولو في حد من اهلك او اصحابك مكتئب ساعده انك تخرجه من اكتئابه، وشير الفيديو يمكن حد تاني يستفيد، ولايك لو الفيديو حلو، وسبسكرايب لو عايز المحتوى يستمر. سلام.